السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غنشوفو دابا بالنسبة لدوزيام كيستيون اللي عندنا فيه كالكولي دي سكوند دي رو سكوند دو اف سور دي رو دو y دي رو دو x avec x et y sont des constantes. دونك باش نحسبو هاد التعبير يعني غيخصني نعطيكم واحد الرابيل. شوفوا واحد الرابيل ديالنا. نفترضوا مثلا ان عندنا واحد لا فونكسيون تكون فيها جوج ديال لي فاريابل بحال لا فونكسيون اللي كنت درت معكم في الفيديو السابق اللي هي x y au carré moins y cosinus du x. واضح؟ دابا الا جينا ودرنا ديريفي ديال اف اوكي يعني درناه بالنسبه لاكس، يعني اكس هو اللي اعتبرناه فاريابل. كيفاش نقدروا نكتبوها؟ يعني ديريفي بارسيال ديالها، هاد التعبير ديال ديريفي بارسيال اوكي يعني بالنسبه لاكس الا كان فاريابل و y كنعتبروه كونستانت. دونك غادي نقدروا نكتبوها بهذا الشكل دي رو دو اف سور دي رو دو x avec y قلنا عباره عن كونستانت. دونك هذا ديريفي بارسيال صافي، غير الى اعتبرنا بالنسبه الاكس فاريابل. الى بغينا ديريفي بارسيال يعني ديال هاد لا فونكسيون f de x y avec y هاد المره اللي خاصو يكون فاريابل، يعني نقدروا نكتبوا بهاد الكتابه اللي هي دي رو دو f sur des rows de y avec x est une constante. واضح التعبير ياك؟ دونك هذا كيعني ديريفي بارسيال وهذا ديريفي بارسيال. دابا اللي عندنا هو بغينا نديرو ديريفي هاد المره يعني بارسيال مي يكون سكوند، ديريفي سكوند بارسيال ديال اكس يعني في المره الاولى درنا اكس هو لي فاريابل، والمره الثانيه ملي درنا ديريفي اعتبرنا ان اكس هو نيت الفاريابل. فهمتوا واش قلت ياك؟ يعني اكس كنعتبروه هنا هو لي فاريابل. دونك كيفاش نقدروا نكتبوها؟ دونك غادي نديرو ديريفي في المره الثانيه ديال دي رو دو اكس الاش من اكسبرسيون غنديروها لهاد ليكسبرسيون الاولى، يعني هذه اللي كنا درنا ليها في الاول ديريفي بارابور اكس غنعاودو نديرو ليها ديريفي نيت و بارابور اكس. هادشي اللي كتبت هنا، يعني ديريفي غنعاودوه ليها بارابور اكس ونكتبو هادي يعني دي رو دو اف سور دي رو دو اكس. يعني في الاول درنا ديريفي بارابور اكس وغادي نجيو عاوتاني ونديرو ليه ديريفي بارابور اكس، يعني هذا الجواب اللي خرج لينا هنا هو اللي عاودنا درنا ليه ديريفي. نقدروا نكتبوها بواحد الطريقه اخرى اللي هي كما كنلاحظوا هنا دي رو غتعطينا دي رو او كاري دو اف، ولا كنقصدوا بها يعني دي رو سكوند على دي رو اكس او كاري، حيت عندنا هادي كلها معاوده جوج المرات. هنا في الفوق عندنا غير هاد دي رو هي اللي معاوده، داكشي علاش كتبنا هنا دي رو سكوند وهنا دي رو دو اكس او كاري. دونك هذا هو التعبير ديالنا بالنسبه الا كان عندنا ديريفي سكوند ديال اكس est une variable deux fois يعني جوج المرات. بالنسبه الا بغينا نديرو ديريفي سكوند بحيث يكون عندنا y يعني هو لي فاريابل جوج المرات، دونك بالنسبه ل x y اش غادي نديرو؟ يعني غنشدو هاد ليكسبرسيون هي اللي غنعاودو نديرو ليها ديريفي بارابور ا y. دونك دي رو sur d rho de y
اش من اكسبرسيون ديرو دو اف سور ديرو دو ايغريك اللي غتساوي الا بغينا نسامبليفيو يعني هاد ليكسبرسيون غنكتبو ديرو كاري دو اف سور ديرو دو ايغريك او كاري. واضح حتى لهنا مزيان. دابا اجي نديرو العكس، يعني بغينا نحسبو هاد المره اف سكوند ديريفي سكوند، بحيث في المره الاولى يكون عندنا اكس هو لي فاريابل، من بعد يكون عندنا ايغريك هو لي فاريابل، ولا العكس، يعني بغينا ايغريك هنا هو يكون هو الاول عاد من بعد اكس. دونك كيفاش غادي نحسبوها؟ اش كنجيو نديرو؟ كنديرو ديرو سور ديرو دو اكس بالنسبه لاش من اكسبرسيون قلنا، يعني بالنسبه لهاد الاكسبرسيون اللي غيكون عندنا فيها ايغريك هو لي فاريابل، يعني ديرو دو اف سور ديرو دو ايغريك. واضح؟ هاد الاولى ديال هاد الاولى وهاد الثانيه ديال هاد الثانيه. الوغ ليكسبرسيون اللي غتعطينا الا بغينا نبسطوها غتعطينا ديرو كاري ولا ديرو سكوند دو اف سور ديرو دو اكس ديرو دو ايغريك. اوكي، بحيث كما قلنا يعني في الاول درنا ايغريك et x sont des constantes. اوكي مزيان، حيت هاد الاولى ديت كتماشى مع هادي وهادي كتماشى مع هادي. بالنسبه لهادو التعبيرات اللي كاينين هنا هادو التعبيرات ديال لي فاريابل، وبالنسبه لهادو غيبان لكم مختلفين يعني مقلوبين. علاش؟ حيت هادو هما اللي اعتبرناهم كونستانت. هاد التعبيرات اللي كنكتبو هنايا لي سامبل اللي كنكتبو هنايا كيعنيو لي كونستانت، بالنسبه لهادو كيعنيو لي فاريابل. هادو حتى هما اللي كاينين هنا لي فاريابل. داكشي علاش غادي تلقاو الترتيب ديال هادو هما الترتيب ديال هادو، مي بالنسبه لهنا كيكون لانفيرس، كيكون العكس. دونك هذا هو اللي عندنا في ليكزيرسيس ديالنا كما كنلاحظوا هنايا. دونك هنا عندنا دي اكس ديرو دو اكس عاد ديرو دو ايغريك اللي هي هاد ليكسبرسيون الثانيه. يعني كتحسب انت ديريفي بارسيال بالنسبه لإيغريك، عاد داك ليكسبرسيون اللي كيخرج ليك كتعاود دير ليها ديريفي بارسيال بارابور ا اكس هو اللي غيكون فاريابل. بالنسبه للحاله الثانيه اجي نديرو العكس، يعني مثلا عندنا ايغريك في هنايا فاريابل وعندنا اكس فاريابل، يعني كنسبقوا اكس هو الاول عاد كنديرو ايغريك. دونك اكس ايغريك، دونك هي ديرو بالنسبه لديرو ايغريك. ليكسبرسيون اللي غتكون عندنا هي ديرو دو اف سور ديرو دو اكس. دونك ملي كنبغيو نبسطو هاد ليكسبرسيون كتعطينا ديرو كاري دو اف سور ديرو ايغريك ديرو اكس افيك في الاول كان عندنا ايغريك هو لي فاريابل، ولا هذا هو الثاني باردون، الاول هو هذا وهذا هو الثاني. دونك هنا كيكون عندنا اكس وهنا ايغريك. دونك كنبداو من هنا لهنا صافي. هذا هو لو سونس ديالنا، يعني هذا هو اللي كدير لي ديريفي الاول عاد هذا هو الديريفي الثاني. دونك هذا هو ليكسبرسيون اللي عندنا الثاني ديال هذا. دونك اجي نحاولوا دابا نديرو ابليكاسيون، يعني نديرو واحد التطبيق على في ليكزيرسيس ديالنا. دونك غادي ندير لكم انا تطبيق على هاد لا فونكسيون، من بعد نتوما خدموا ديريفي بالنسبه لهاد الفونكسيون، غندير معكم ان شاء الله لا كوريكسيون ديالها حتى هي. دونك حنا كنا لقينا واحد الريبونس ديالنا اللي هو ديريفي، يعني ديريفي ديرو دو اف بارابور ا اكس عطانا هاد ليكسبرسيون، يعني اكس هو لي فاريابل. دابا شنو غادي نديرو؟ قلنا يعني غادي نجيو وغادي نديرو ديريفي ديال هذا بحيث يكون اكس ايغريك باردون ايغريك هو الفاريابل. دونك هادشي اللي غنحاولو نديرو.
غادي نحسبو 0 seconde de f par rapport à 0 de y 0 de x. Donc on a عندنا x y. اشنو كتساوي 0 sur 0 de y، يعني كنكتبو هادي هي الاولى، بالنسبه ل 0 de f sur 0 de x. اللي غنعوضو دابا هادي بالاكسبرسيون ديالتنا غتعطينا 0 sur 0 de y، كانت خرجت لينا y au carré plus y fois sinus du x. اوكي مزيان، بحيث يعني كان عندنا في الاول كان عندنا y كونستانت، عاد دابا كنخد x كونستانت، كان عندنا y كونستانت عاد x كونستانت. ما عليناش، حنا هذا ما غاديش يتلفكم، صافي ما يتلفكمش هادي. المهم ديو ليا انا البال، ركزوا لي على هذا التعبير اللي كيكون في هاد البلاصه. دونك يعني y هو لي فاريابل، نديرو الديريفي لهذا غيعطينا 2 y بلس هنا y قلنا هو لي فاريابل و x كونستانت، دونك هذا غادي يبقى التعبير ديالو هو هذا. ملي يطرى لي الديريفي غيمشي غيولي 1، دونك 1 فوا سينوس غتبقى لينا سينوس دو x. دونك حنا جاوبنا على ليكسبرسيون الاولى. اجي دابا نحسبو بالنسبه ليكسبرسيون الثانيه اللي عندنا فيها 0 دو f. هاد المره غنقلبوهم، يعني غيكون عندنا 0 دو x بالنسبه ل 0 دو y. هنا كان عندنا يعني y et x égal. هاد الكتابه اللي كندير لكم كنديرها يعني غير باش تولفوا، يعني هاد 0 sur 0 دو x يعني هذا هو الاشتقاق الثاني. الاشتقاق الاول اللي كان عندنا هو 0 دو f sur 0 دو y. واضح حتى لهنا ياك؟ مزيان. égal نديرو التعويض غتعطينا 0 sur 0 de x. ليكسبرسيون اللي كانت خرجت لينا اللي هي 2 x y moins cosinus du x. اوكي يعني هادي راه كنت حسبتها معكم في الفيديو الاولاني، يعني هادي هي اللي عاودنا كتبناها. تري بيان. هنا غيكون عندنا y x. نديرو دابا الديريفي بالنسبه x يكون هو الفاريابل، دونك غادي تعطينا الا كان هنا الديريفي ديال x هذا كونستانت هذا كونستانت، دونك غتبقى لينا غير 2 y حيت هاد x غيولي 1. ديريفي ديال هاد موان كوسينوس x غيعطينا بلس سينوس x. اوكي دونك احنا جاوبنا على التعبير الثاني. هنا شنو كنلاحظوا ان هاد الريبونس اللي خرج لنا هنا هو الريبونس اللي كاين هنا. دونك يعني هاد ليكسبرسيون كتساوي هاد ليكسبرسيون. دونك بويسك خرجت لنا d rho seconde de f par rapport à d de x d de y، كان عندنا هنايا y et x constante est égal 0 carré de f sur 0 de y 0 de x، بحيث عندنا x y هما اللي كانوا كونستانت، يعني هاد الديريفي سكوند كيساوي هاد الديريفي سكوند. اوكي دونك هادشي شنو كيعني اننا عندنا ديفيرونسيال توتال اكزاكت. ملي كيكونوا كيتساواو كتكون عندنا ديفيرونسيال توتال اكزاكت.
صافي. يعني ديك الديفيرونسيال ديالنا كتكون توتال، وكتكتب على هذا الشكل، يعني دي دو اف كما كنت درت معكم سابقا كتساوي دي دو اف سور دي دو اكس فوا دي دو اكس، وهنايا عندنا y اكيد هو لي كونستانت بلس ديرو دو اف سور ديرو دو y افيك y هي لي كونستانت هنا فوا دي دو y. دونك كتكتب على هذا الشكل. في الحاله اللي كيخرج لينا مثلا هاد ديريفي سكوند دو اف، بحيث في الاول كنتي درتي ديريفي بارابور ا y ومن بعد درتي ديريفي بارابور ا x وخرج ليك كيخالف، يعني ديريفي بارسيال دو اف بحيث كنتي درتي في الاول ديريفي بارابور ا x من بعد درتي ديريفي بارابور ا y، كتقلبهم. الا خرج ليك الريبونس ماشي بحال بحال، اوكي با ديغاليتي، دونك هادشي اش كيعني ان الديفيرونسيال ني با توتال اكزاكت. اوكي هادشي يعني هاد ليكسبرسيون اللي خرجت لك هنا ماشي هي ليكسبرسيون اللي خرجت لك هنا، كتعني ان الديفيرونسيال ماشي توتال اكزاكت. اوكي و ليكسبرسيون ديالتها ما كنكتبوهاش بحال هكا، ما كنكتبوش يعني دي دو اف، كنكتبوه ك دلتا دو اف، وكتخلي لي زيكسبرسيون الاخرين كما هم فهم، يعني كيبقى هادشي كامل الاخر كما هو. مزيان. دونك التعبير ديالها كيكون بهذه الكتابه هذه، ردوا ليها البال، راه غنشوفوها في الكور، يعني ملي غنشوفوها على لو طرافاي وعلى لا شالور غادي نتلاقاهم كيتكتبوا بهذا دلتا. علاش؟ حيت هما ما كيكونوش عباره عن ديفيرونسيال توتال اكزاكت، صافي كيكونوا ماشي عباره عن ديفيرونسيال توتال اكزاكت. باغ كونطخ بالنسبه لي شفنا لينيرجي انترن غنتلاقاو اننا كنكتبوا دي دو يو، يعني في الترموديناميك كنتلاقاو اننا بعض المرات كنكتبوا مثلا بحال هكا دي دو يو، وبالنسبه لبعض لي زيكسبرسيون اخرين غادي نتلاقاو كنكتبوا مثلا دلتا دو دبليو وغنتلاقاو دلتا ديال كيو. علاش؟ حيت لا شالور و لو طرافاي هما ليكسبرسيون ديالتهم ماشي ديفيرونسيال توتال اكزاكت. بالنسبه لليو انرجي انترن هي ديفيرونسيال توتال اكزاكت. هادو كيكونوا مرتبطين بالمسار، مثلا عندنا لو بوين ا فيغ لو بوين بي، يعني لو شومان ديالهم، يعني هاد لو شومان ماشي هو هاد لو شومان الا حسبتيه. باغ كونطخ انرجي انترن الا كانت عندنا اونتر ا و بي وبديتي تحسبها كتكون مرتبطه غير بالايطا انيسيال والايطا فينال. المهم غير باش ما نتلفكمش فقط عطيتكم هاد الملحوظه، يعني الا كنتي افونسي شويه في الكور غادي تفهم اشنو قلت، ما فهمتيش راه ماشي مشكل. المهم دابا اللي تعرف هو ان ديفيرونسيال توتال اكزاكت كنكتبوها بهاد ليكسبرسيون، وكيكون يعني ديريفي سكوند ديالها بحيث في الاول درتي ديريفي بارابور ا y و ديريفي بارابور ا x كيساوي ديريفي سكوند بحيث انك درتي ديريفي دو x هو الاول عاد درتي ديريفي بارابور ا y، كانوا كيتساواو كيتسمى ديفيرونسيال توتال اكزاكت وكنكتبوها بهاد ليكسبرسيون بهاد التعبير، كانوا ما كيتساواوش يعني كتكتبها بهاد دلتا دو اف. يلا الشباب نتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو، حاولوا دابا تجاوبوا على هاد ليكزارسيس، غنحاول ندير معكم لا كوريكسيون في الفيديو المقبل بحول الله. ما تنساوش تضغطوا على زر لايك، شاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، والى فيديو مقبل بحول الله.